السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم تكون لاباس. رمضان كريم ورمضان مبارك، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا ليكم الكامل الاقارب والاحباء. ان شاء الله راح ن partager معكم اليوم عشانا تاع ليلة النصفيه. هو عشاء بسيط، يعني مش حاجة كبيره، طاولة بسيطه، درك تشوفوها. ما درناش حاجة spéciale هكا ولا طبق تقليدي كيما راهم يديروا بعض النساء هكا، يحبوا يديروا شخشوخه، يحبوا يديروا تليتلي. لا، احنا درنا اطباق عادية نديروهم في سائر الايام تاع رمضان. عندنا يوم النصفيه هذا يوم عادي كباقي الايام، يعني ماهوش عيد ولا، ولكن التقاليد والعادات كما تعرفوا. مالا انا راح ن partager معاكم واش درت ملي نضت الصباح حتى العشيه. هنايا بديت نقي في اللحم تاعي في الدواره، كما شفتوا جبناها جديده، جبناها مغسوله وعاودت غسلتها. كم تعرفوا يعني لازم تغسليها بيدك وتنقيها bien باش يعطيك قلبك تاكليها. هنا راح نبدا نعاود نطيب الطاجين. درنا طاجين اليامات الاولين وخلاص. انا ما نحبش ندير كمية كبيرة وندخلو في فريجيدار ويبقى لي شهر كامل. لا، ندير quantité هكا صغيرة تشد لي 15 jours هكاك ولا اقل. حنا فضيناه قبل ما نوصلوا 15 يوم. للصراحه راح نعاود نطيب معاكم مادام ما partagيتش معاكم مع الاول. هيا هنا راح ن partager معاكم كيفاش درتو. درت اللحم تاعي تتقلى مع الزبدة والقرفه، وجدت زبيب تاعي، مشماش، عين بقرة. انا هك نحب فيه غير مشماش وعين بقرة وزبيب. درت لهم الماء سخون وغسلتهم bien وخليتهم. هنايا نروحو نوجد حوايج ال macédoine تاعي. وجدتهم، قشرتهم وغسلتهم وخليتهم à côté. من بعد نفورهم ونروح ندير تحلية تاعي اللي هي عبارة عن flan noir اللي كامل تعرفوه. ما نحبش التحليات هذوك تاع شوكولا نكثر، déjà نكونوا فطرنا وكلينا زلابيه حلوه. نحب هكا حاجة برك باردة تنحي لنا كيما نقولوا هكا على قلبنا، كي تكون هكا سهريه خفيفة ولا. المهم درت goût chocolat، نحبو بزاف، خلاص نحب شوكولا ونحب ال fraise. هيا قلت ندير شوكولا، ندير كمية صغيرة على خاطر ال flan ناكلو في الدار غير انا واختي الصغيره، ما درتش كمية كبيره. قلت نوجدو دركا هكا مع الصباح باش نوجد كلشي هكا مع الصباح، حوايج السلاطه، الروز راني راح نفورو هو ثاني، طاجين، باش من بعد كي نبدا نطيب الشوربة تاعي. وراح ندير بكبوكه، راح ندير بكبوكه طبق نحبوه بزاف، خلاص يجي بالدواره. دوك ن partager معاكم كيفاه درتو. قلت لكم هكا باش من بعد كي نبدا في العشاء تاعي يكونوا الحوايج هذو الصغار اللي يديو الوقت نكون كملتهم، c'est bon. صح يبانوا ما يديوش الوقت كيما ال flan كيما طاجين، mais راهم يديو وقت كبير خلاص. هنا طيبت ال flan تاعي، راح نحطه في القوالب ونخليه يبرد شوية قبل ما نحطه في الفريجيدار. كي يتنحالو هذاك البخار نحطه يبرد ونخليه حتى بعد الاذان في السهريه نديرو مع تقديم سهريه هكا خفيفه. مادام شهر رمضان نحبوا السهريات، نحبوا ناكلوا. هنا الطاجين تاعي راني بعد ما درت الماء والسكر خليتهم غلاو شوي، كي هز الغليه راني لحت في الاول زبيب ولحت المشماش، خليتهم غلاو شوي، ومن بعد لحت عين بقرة. هاي لكم اللحم خليتها طرية ما خليتهاش تقصح لي طول، ونخليه يزيد يخثر حتى نلحق للقوام واللون اللي بغيته. ما نحبوش يكون احمر هكا طول يميل للاسوداد، بغيتو اصفر يبقى هك لون واصفر الى ذهبي. هنايا فورت الجلبانه تاعي وفورت زروديه، والروز تاعي ثاني راني فورته كيما قلت لكم. خلاصوا لنا سمانه، ندير quantité بالسمانه ولا 4 ايام 5 ايام، كل ما يفضوا نعاود نطيب. انا ما نشتيش ن congeler الحالة 30 يوم كامل انا م congeler الحالة، لا ما نشتيش. هاو الطاجين تاعي الشكل تاعو النهائي راني كملته. نروحو دركا البكبوكه تاعنا. هنا بالنسبة للشوربه راهي درتها يما و c'est bon، راهي بدات تصفر الكوكوط. ما صورت لكمش puisque مانيش انا اللي درتها. انا راح ندير البكبوكه ودرت طاجين كيما شفتوني. هنايا بعد ما نقيت الدواره تاعي بيا خلاص بالماء سخون، الخل، غسلتها مليح خلاص، خرجت منها كامل الخماج هذاك حاشاكم، وبديت نقطعها كامل، وبعد ندي ال quantité اللي راح ندير بها البكبوكه. غليتها، درتها تغلي فوق الماء والملح، او مازالوا دخان يخرج منها. غليتها كي صفيتها bien وزدت ثاني عاودت مصمصتها بالماء البارد. نروح مباشرة ننصبها وانا متهنية، راح منها كامل هذاك الخماج. ندير في نفس القدرة بعد ما غسلتها. نحب بزاف الماكلة تاع القدرة هذه، ونستعملها حتى في الفطار كي ما يكونش رمضان، يعني مش شرط طيب فيها غير في رمضان. مليحة بزاف، ماكلتها تجي بنينة وطيب اللحم طيب وزبدة. هنا نلوح المكونات تاعي، les épices، نلوح طماطم، طماطم، بصلة، ثوم، شوية هريسة. لحت الحمص تاعي puisque طيبته نص طياب برك، ما طيبتوش مليح. ونبدا نلوح les épices تاعي اللي مالفه ديما ن partager هم معاكم: كزبر، كرويه، كمون، بسباس، العكري والملح وفلفل الكحل. هنايا العكري نحب نستعمل بزاف خلاص العكري، يخلي لي المرقه تاعي تجيني طول حمراء و même temps تجي بنينه. نحب نكثر mais مش بزاف خلاص باش ما تحمضليش المرقه تاعي. اكيد بلا ما ننساو الدبشه، على بالكم بلي نموت على الدبشه، في كل الماكلة تاعي لازم نحط الدبشه، و des fois ما تكونش متوفرة، وكي ما تكونش متوفرة الماكلة تجي صامته طول بلا بيها. هنايا بعد ما درتها تتقلالي bien خلاص، مرقتها، ما مرقتهاش بالماء بزاف على خاطر من بعد نحبها نخليها حتى تشرب لي هذاك الماء كامل وتبقى لي غير الدواره هيك نحبها، ما نحبهاش تكون معمره هكا بالماء، لا. درك تشوفوها في التقديم النهائي. ونخليها تغلي، تهز الغليه تاعها bien خلاص، ومازال ما نحطش معاها البطاطا حتى نشوفها قريب تختار ونحط البطاطا. نروح نخمر الكسرة تاعي، راح نديرو مطلوع، راح ندير زوز قرصات. حنا في الدار ما حناش بزاف، يعني زوز قرصات يكفيونا ويكفيونا للسحور، والحمد لله على النعمة. نخلط دقيق تاعي ونعجنو bien خلاص. لازم تعرفوا المطلوع surtout تاع رمضان ماشي كيما كي نكونوا في الفطار ديما هكا نعجنو، سما نعجنوها mais ماشي بزاف هكا، معليش ما نكونوش صايمين، mais هنا راح نعجنها bien خلاص، نعجنها طول ومن بعد نخليها تتخمر لي. هنايا نرجع للبكبوكه تاعي، نعري لكم تشوفوها راهي بدات تخثر، بدات تغلي bien خلاص، راهي طابت حتى المكونات هذوك تاع البكبوكه تاع الدواره طاب bien خلاص. نزيد لها البطاطا ونخليها تشرب لي هذاك الماء كامل كيما قلت لكم. هنايا غطيتها ورحت عاودت الكسرة تاعي، قرصتها، درتها قرصات ونخليها ثاني زيد تطلع شوية، نخبزها ورديت الطاجين وهاني بديت نطيب فيها، جاتني طالعه ما شاء الله. نطيبها هنايا déjà راه وقت الفطور، ما بقى اسم، بقات واحد الساعة هكاك باش يذن ونفطروا وتنحى علينا هذاك العيا مع العشية، surtout وقت الكسرة. انا ديما كي نلحق وقت الكسرة كنت تعبانة خلاص، نقول نكملها ونتهنى. هاي لكم طلع تاعي بعد ما طاب، جا خفيف ورطب ما شاء الله. نقصو كيما هكا ونخليه يبرد، وما نحطوش هكا فوق بعضاه باش من بعد ما يذبليش، خليه هكا. من بعد نروح نوجد ال macédoine تاعي. هنايا راهو ما بقاش باش يذن، خلطت الروز تاعي، المكونات تاعي روز و thon fromage. هنا راح ندير. نشكلها كيما قال لي راسي، السما مش spécial شكل هكا، يعني عادي شكل هكا من راسي شكلتها. المهم درت هذا القلب الاول ما درتش فيه المايونيز parce que ما تحبش المايونيز. ومن بعد اللي بقى لي من الروز راح خلطت فيه المايونيز ودرتو ثاني ديكوريتها. هاوليكم الشكل النهائي، شكل بسيط و simple وهذا هو الصحن تاعي تاع السلاطه. نروح نوجد البوراك تاعي ثاني، كما قلت لكم الوقت راهو ما بقاش بزاف. لفيتهم وراح درت الزيت تسخن. هذا الحشو تاع البوراك ما بارطاجيتوش معاكم، سكالوب، بطاطا، فرماج، مايونيز، وقليتهم. هذه هي الطابله تاعي، كما قلت لكم طابله بسيطة. هاو طاجين تاعي هنا. بالنسبة للطاجين راني ما نحبش شباح الصفرة، ما نحب حتى اضافات. شباح الصفرة هذاك نعفو ما تتخيلوش قد ما. هذه هي la table تاعنا، شهية طيبة وتعشينا، وهاي البكبوكه تاعي الحمد لله. وهذه هي السهريه اللي درناها في الليل، كما قلت لكم flan، درت شوي بسبوسه. نخليكم رمضان مبارك وصحة فطوركم، ونتلاقاو في فيديو جاي. وما تنساوش les commentaires، وشكرا على دعمكم بزاف بزاف. خلاص ونحبكم.